كبير، ربي يبارك. السلعة والسومه. انعم دادا ايناس حميد، اهلين وسهلين ومرحبتين. واش هذا الغيبتين؟ غيبه غيبه. واش تكسر؟ واش هذيك؟ لا مازالت ولا ما كانش تاعها هذيك. إيه كسبر لها ينفذ الذوق العام. السلام عليكم حبابنا. يلا يا جماعة ال partage، les commentaires، الامورات كذا منا من هي، بركونا من اللعب. نابي فراس، ام عبد الله، دادي عشاشه، اهلا بكم، مرحبا بكم. مرام، ايماد دو بجاية، اماني رحالة، ميمو قال لك عمي تكرديو. ارواح صاحبي ارواح، هز البازار كيما راه، دير له الرود وديه بعد ما يهضر معاك. سدرة المنتهى، لا تضحك. اسمع ميمو، لا عطاك هذا ولا غيروح. ها هو راه اهدر معاه، انا خاطي. ام ريهام قالت لك اصبر روح نبارطاجي نرجع. صح هيدي، بارطاجي مازلنا ما نبداوش حتى نجي. هيا روحي، بسم الله بسم الله. خير كبير ربي يبارك. السلوع يا المشكل مش في السلوع، المشكل في الاسوام. الاسوام يا وليدي، يا اسعار يا ولدي، بلو يا ولدي. وشنو كاين؟ واش ما عندك منا يا أوه الله يبارك يا وسمك. بصح الحاج وراه اكرم العكرم، ما كيما هذا ما تقولوش هكذاك، لازم يتمسحوا. ايه الله يبارك. تسمى راكم مقلشين الحالة اليوم. les vases قدامنا. يا وليدي les modèles يو متفرغ غير في البعيد. واش ندير؟ والله غالب، الله غالب. سوبان زانيانيو، اهلا بيك، تحياتنا شمس. دادي عشاشه، ارواحي مرحبا بك، دار داركم. قال هشا البومباردي اهلا وسهلا ثم مرحبا. والله غير اسوام تحت ال carrelage يا زهرة النرجس، حامي على روحك يا وليدي. نبداو بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم، toujours كالعادة في ال live الافضل والاروع والامتع والاحسن وكل شيء وكاع الشكاين. live ولد حد الناس ملاح العاقل الهايل قدامنا من هي. ام جود تحية عاطره متبادلة، قالت لك راني نتحيكم ونحن نقلبوا التحية. ما دامت ماما بالخارج لن ندخل ابدا اغراب. كريم ابو عزيز اهلا بك، الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. نشوكيوكم بالاسعار اليوم، نشوكيوكم. ام ريهام ورزان جيتي خلاص، انا احنا نبداو. وي هاي ولات بسم الله بسم الله. مين نبداو لهم؟ منين؟ اي بصح عرم السلعة، عرم السلعة تتباع، عرم السلعة تتباع الحاجة. الله يبارك الله يبارك. وش هذا؟ صح هذا الكريستال، هذا اللوزي، هذا هو العسلوجي. تعرف العسلوج اللي يجي الشتاء من بكري مازال جا. الله يبارك. مخلطه. با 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 با, با. فايزة عطوط ساسي معزة، تحياتنا ليك حبيبي، تحية عطرة أزفها إليك يا السي الساسي. الله يبارك. جماعة الطابلة الله يبارك، شوف واش قاعد. ها الطابلة واش قاعد، ها بعد ديروا حسابكم برك وما تقولوش اودي راه ما قالناش. اروح هز البو منا ويروح لك. بسم الله يا ربي نبداو. في لازوردي تحياتنا ليك، تحية عطرة. روح نبداو ولا مازال؟ يا مجاو ياسر. بسم الله يا ربي نبداكم بكاس تاي هذا جماعة. شوف ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. عندنا فيه deux motifs. كمال كاميلو dédicace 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 يا وليدي. الزول ولا نزول. شوف السلعة كي دايرة. هذا سومه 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 ارض، فيه 12 قطعه. هما كدا كانوا يتباعوا هذا 6 ب 150، 6 ب 140، يسمى 12 بقداه؟ 300,000. ايوا 12 غدوه بربي ان شاء الله 185,000. 12 ب 105، يعني 6 اقل من 100,000. 12 ب 185,000، 185,000. شوف كي داير يا جماعه، شوف جايكم العيد ان شاء الله. ها يا وليدي زيدني. شوف البابلي جماعه، الشوب البابلي. يا البابلي يا البابلي وما راك داير وشحال. هانا جايين في الاسعار، عندنا فيه couleur زوج، هذا العسلي يا وليدي وراه الثالث. اسمع deux couleurs برك مش trois، deux couleurs معليش. هذا القوس قزح، هذا رايح في الالوان الكثيره. شوف هذا كيف كيف يا اخي، هذا متعوب عليه يا وليدي ولا غير متعوب عليه. نفسه نفسه نفسه. السعر يشوكيكم اليوم 20 mille وادعي لي 20,000. الطيب الزين، يا الطيب الرحي الرحي الطيب 20,000. وش والله نزيدو ندقدقوه. قال اش تاع السوامع تاوعنا يخبطوا هكذا ولا كيفاه؟ 20 mille 20 mille. زيد هذا الموديل يبيعوا فيه 27,000 جملة وليدي، 20,000. 20 mille 20 mille. زيدني هذا 20,000. تقول لي خاتم يا وليدي يصلح حتى vase، 20,000. روح 20 mille 20 mille، رانا في 20. زيد زيد موديل هذاك، وهذا الموديل ثاني تاع البصمة ليك ولخالتك ولعمتك. زيد الخلفي الزين، trois modèles، هذا trois modèles. كاين الكاريات، كاين la rayure، كاين المخطط اللي يشتي نطط. هذو كامل 20,000. نزيدو نروحو لهذا الباهي هذا يا ودي، هذا فاياجة، هذا عشاق الحليب، هذا عبك باللي يهبلوا. شوف قداش يصلح كلش، crème dessert، الحليب، الامورات. ارحي برك ارحي ما تحبسش مرة. جاي حتى العيد نديرو فيه اللحم بكبوكه عادي، الشربه. شوف deux modèles يا جماعه، حجم كبير والسعر 20 mille ثاني، 20 mille وادعي لي 20,000 على بعضها 20 mille. ال partage يا جماعة ما نضلش نحكي، ال partage ثم ال partage ثم ال partage. هذه تاع 550,000. الحبيبات الاخرى حتى مولاها خلصت له. سلطان هباش تحياتنا ام سلطان. الطيب الزين وراك، الطيب وراك. العوض الجميل لاخواننا اصحاب محل الثقة ان شاء الله يا ربي، ربي يعوضهم ويرجعوا بقوة احسن من اللي كانوا برب ان شاء الله. ما هيش حاجة ما هيش حاجة يا حسرة. وين جات هذيك الحريقه في حوايج كبار. اسمع الفانوس ما حليتوش منه مازال يا اخي. الفانوس جماعة، الفانوس 3 pièces. صبره اروح افتح لنا حبه فانوس صاحبي، اروح. هذه وش هذه؟ distributeur يا جماعة 130 mille، 130,000 distributeur. 130. طيب قال لك في عين المكان، عين المكان. ارحي الطيب، كش ما راك ترحي والله والو. شوف لي طراش distributeur هذه الطيب، لن تنزل صاحبي منها فياجة كاميو والله هكذا. دي ندز لك دي منها ولا 130 mille، 130,000. او في la page الفيديو تاعها ربي يبارك، عملية جدا جدا جدا. 130 mille وادعي لي. الفانوس افتح الفانوس. يا وليدي السلعة كي دايرة. شوف طراش، شتو هذاك الموديل اللي كنا نبيعو فيه ب 40 mille، هذا ودي خير منه يا جماعة شوية، مشي بعيد. سما اللي داو هذوك ما تزعفوش منا، الله غالب. متعه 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 التسوق وليدي. شوف طراش بال doré وقع فيها ال doré هنايا. القضية السومه نتاعها هذه الحاج 70,000، 70,000 ورحي. ها هو ال liste. شنو هذا؟ الفانوس. هداية قالت لك نطلب منكم الدعاء لأمي توفات، ربي يرحمها ويوسع عليها، ربي يرحمها ويوسع عليها. ايوي. الفانوس يا جماعة السعر 100,000، 3 pièces ب 100,000. ارواح ليا ارواح ليا. هذه واش قالوا لي ما مشاتش اليوم صح ولا؟ وراها الفياجه اللي كانت هنا البارح. بصحتهم بصحتهم. ها هو الحبات اللي قعدوا يا جماعه، ديروا حسابكم. طابله 3 pièces، ها من الحبات اللي قعدوا. السومه 210000. table gigon سومه 210000. راهي هذه الكمية اللي كاينه، ما نعرف لا يزيد يخدم منها ولا ما يزيدش، الله اعلم، العلم عند الله. زيدني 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 يا الحاج، زيدني. القش راه مبربش قش هذا اليومين، نديروا له صدمة بربي ان شاء الله. الورد يكبر ويذبال والياسمين يحليلو. يا راجل لازم تكون تعرف هذه الامور هذو. فهمت ولا ما فهمتش؟ جماعة ال vase عندنا هذو زوج موديلات 15000 direct. زيد وهذو اللي الفوق موديل زوج ثلاثة أربعة، أربع موديلات 25000، 400,000، 25000، 400,000. ها هم les modèles. ارحي شوف هذا جاي تقول لي الامورات هذوك الحجرات. هاتي الجمل بما حمل. ما لو شنهي يا صبري ملك تشوفي المفاجأة نتاع اليوم. وشنو هادي يا واسمك؟ بخارة. جاي العيد ان شاء الله ويبخروا وكذا ومنا من هيه. السومة نتاع البخارة قده بعناها اخر مرة 75. كي تنحي لهم 50000 قده تولي 25000. البخارة يا جماعة ب25000 غدوة، فيها ثلاث قطع 25000. هاهم 3 pièces ب25، بخارة 3 pièces ب25 mille. ها هذه كبيرة تاني كيف كيف، اللوح معاها 25. زيد اسينات سيتيفيان مرحبا. كما راكم ديروا في سمو ال partage ولا والو؟ قالت لك اخاه، لا راكي تخاخي. يو 25 هي 25000. الشاورما ب30000. ابراهيم ارجوك. هذه هي. زيدني وشني هذا طاحونه يا وليدي، الديكورات والامور. با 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 خرجت direct sur place. راح سيدي عيسى، جا سيدي عيسى دو التكسار داير ظل. معليش معليش يا وليدي، جات غير ايه. روح بارك، من بعد نهضروا نكملوا live ونهضروا. قالت لك دير لنا solde بمناسبة الامتحانات، شوية تشجيع من عندك. انا نشجعكم بالدعاء مش بال solde. الطاس يا جماعة، العراس الامور هذه كذا منا 10000 ديما وكاين. هذا دوك يجي يدي حمزة كل خيمة، هذا غير ما توروهلوش والله، غير دوك يندب لنا. شني هذا اسمو؟ طاحونه الصغيرة يا جماعة، طاحونه الله يبارك، ديكور كذا منا تفكروا بها شوية. يا مثل العز، ها ما هذول اللي رانا فيهم يا ما الذل هذا، الله يحفظه ويستر. العز كان بكري. روح الورود جماعة، الورود والنقود وليدي. بصح صبرني صبرني كي تقولوا الورود قول السومه قبل. ايه هذه قدها كانت 60000، قدها ولات 50000، لا لا 45، لا لا 40000، 40 mille، 40 mille. وادعي لي هاي القضية كي دايرة. يعجبني الرحمون كي يتحمس وليدي. ما نلعق بوالو. اسينات سيتيفيان الله غالب، ارواحي مرحبا بك، دار دارك. السلعة ولا غير انا ها نورو فيها في البازار، خير انا هنا مش قال رانا في ال dépôt ولا رانا مخبيينها ولا. ها هي في البازار، الباب محلول، اللي يحب يجي مرحبا به. الميلفاي كاين، الماء كاين. اليامات هذه بربي ان شاء الله ندير لكم distributeur تاع الماء عند الباب، اشربوا ودعيونا. السمانه هذه نجيبوه، تشربوا المياه البارده وبارد الحال برك، ماناش حابين نقرجموكم، لازم نجيبو لكم الماء البارد، الراحة والاطمئنان هنايا. اسمع الليستر واش اليوم، واش الليستر، واش النيار ينير ولا؟ ها اللي اشترى وليدي. قالت لك خبي لي شوية امورات حتى تدخل من حد عمي تبون. يا حسرة من تدخل من حد عمي تبون راح تجي امورات واحدة اخرى. روحي بارك صح تذني تهز فيها حلوم. ها خدام ويهز من حد تبون. ها انا حرقك انايا direct لازم ينحيوها لك. شوف ها يدي فيها منا ومن هي. با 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 جماعة السكرية البهيونة ربي يبارك. كل موديل عندنا فيه ربع motif ات. السومة 30 35 35 وهذه 50 55 استغفر الله. شوف ربي يبارك هذه bonbonnière تصلح ربي يبارك لكلش. حاجة cristal cristal بسم الله ما شاء الله. الراحة والاطمئنان. مالا وشنو هي؟ الصباح معمرة معجون خبز سخون. ايه تملاها عسل. ها يا وليدي راك تجيب ضربة ساعة ساعة انت راك تعرف الحاج. هذه كدا قلنا 35 30 35 35 ها وهذه 55. ادعي لي هذه تاع 25 ثاني يا جماعة. راه دايرة ضجة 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 كبيرة. ادعيوا القمر ربي شافيها ربي شافيها ويعافيها. قمر اسم على مسمى الله يبارك. هذوك حبات الاخرين. هذا هما الحبيبات الاخرين 25 برك. روح الغزالة الرايقه اسمه هذا الشاي. الشاي مع الكاس نتاع الشاي من هي مرآة. واش اليوم واش قالوا لي ما مشاتش. قال لك ما مشاتش المرآة. وراهم الحبات اللي قعدوا. وراهم هاي. شوف طراش القضيات تاع سيلفي يا وليدي. ها اوه ذا الكلب هذا كيف حكايته. روح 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 روح. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. بالعقل برك بالعقل يا جماعة. ديار الطوب ديار الطوب راهم كاينين. الكاس تاع واش هذا الكاس قول لي كنت عرفت عاش. خليل ربي يشافيه ان شاء الله ويعافيه. الله غير سمعنا به غير اليوم ربي يشافيه. هذا المخيط هو وليدي. اسمح لي جاي. اسمع هذا تلقى فيه trois couleurs هنايا trois couleurs والحبه نتاع القارص النص نتاع القارص هنايا وليدي. والشاليمو قالها تاع مصر هذاك اسمو واش اسمو؟ تيب ولا مش تيب عنده اسم واحد اخر ولا les pailles. راحت لي يا راحت لي يا بوقل. جماعة تاع القهوة ثاني عاودنا دخلنا منه والله يبارك. قال لك فيه شربه مش normal. عشاق القهوة عندكم ما تفرزوا حوالكم. 50 mille وادعي لي. هذا قداه 90,000. روح مخيطو يا وليدي. صحاب ال restaurant ات صحاب الامورات المطاعم. قال لك وقيل مات خليل ربي يرحمه ويوسع عليه. لا ربي شافيه لا مازال حي. و قلت كرافي عنابه لا نعرف ربي شافيه ويعافيه. يا وهذه واش راح دير هنا يا قطع روحي. عبد القادر النجاعي لا عمي الديو يا الديو واش راك الديو يا شركة الورود والنقود الديو. شوف طراش الديو كش ما عندك قط كيما هذا روح ديه المعسكر. ها شوف طراش ها مستلقي والله غير عاجبو الحال والله لا على بالو به. لا سلعة لا دخل لا خرج لا ديونات. ها يضرب في ال thon وال fromage لاقي الذر هنا مطليين فيه لازم تهزوا منه هكذا وطيشوا. هاك ها نهار كامل هو راقد يتكسل. لاباس ربي يحفظك عمي عبد القادر. شوف لي يا عبد القادر السلعة هذه طراش 20,000 20,000 20,000 20,000 20,000 20,000 20,000 وهذا ثاني 20,000 زيد طراش 20,000. كش ما سرجيت من هذه ولا والو. قلت لك هذا القط ستوت ما يعجبنيش يا ودي، والله غير داير فينا الباطل. هذه 12 حبه ب 180 الف، 12 قطعه ب 180 الف. الطايح اكثر من النايض، والنايض ديخان. سارة couture ستيف دايرين توصيل كانش. قالت لك فيفي ولا غير عاقل، يا واش من عاقل يا تبان لك. روح روح زيد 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 زيد. بدينا نعصر حبة قارص وخلاص. ها يا روح يا عصري بصحتك. هداية قالت لكم ادعيوا لماما توفات، ربي يرحمها ويوسع عليها ويرحم جميع موتى المسلمين. فراق الأم صعيب، ربي يرحمها ويوسع عليها، ولكن لا نقول إلا ما يرضي الله، هذه سنة الحياة. اطرح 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 اطرح، ما تخبيش، اطرح ما تخبيش مرة. فهمتوا؟ هاي يا جماعة روحوا ترقدوا، روحوا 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 بس الصباح تبكروا إن شاء الله. ربي يجيب الخير. سمحونا سمحونا وسمحونا وخلاص، هذه هي. اللي غلطنا معاه يسمح لنا، واللي غلط معنا راه مسامح دنيا واخره. كان شعري ماريا البتول ان شاء الله قريبا قريبا. رمزي برصه تحياتنا حبيبي. سلطان الحبوب يعطيكم الصحة، جبتوا منظم العجان راه كاين، ايه منظم الحبوب هذا الله يبارك. حاجة عملية وداي داي direct 130 mille. مرحبا بكم، هذه هي. اتهلاونا في رواحكم يا جماعة، نتلاقاو ان شاء الله في ساعة زينة. تصبحونا على خير، السلام عليكم.